Parce que انا كنت كنجي باش بلادي، ça me faisait plaisir. Mais après كي قلت لك انا les relations هكذا، par exemple مع وليد، وليد من كان جا انا ما كنتفاهمش مع وليد ركراكي. Déjà كنا كنلعبوا ensemble في المنتخب، من جا ما بغيت كاع نلعب معاه. ملي كنعرف الراجل كيف كيفكر et tout، ماشي كنقول ما دارش مزيان، مسكين دار واحد la Coupe du monde fantastique. وعندي صحابي حكيم زياش واحد من صاحبي احسن في المنتخب، كلشي عندي ثلاثة الاصحاب تماك. ولكن انا direct صافي ولا ما كان ولا المدرب ما كنشوفوش بحالي ولا هذاك الشيء، ولا راك معايا نموت عليك، ولكن ولا معايا كنقول له انا c'est bon، خليني انا نمشي. ما لان بزاف ديال الناس كيمشيو كيبغيو كيفكروا كون مطور دير علاقات مزيانه. انا ماشي هكذا، الكره اللي كتهضر، كتبغيني تبغيني، ما تبغينيش c'est هذا الشيء المشكل. Mais jamais ما تعديت على شي واحد، عمره ما jamais. ولكن عندي caractère fort والناس ما كيبغيوش هادشي بزاف. ماشي الجمهور، جمهور المغرب عندي relation معاهم magnifique، ولكن الناس اللي كيخدموا هكذا ما كيعجبوش ال caractère ديالي بين كنقول لهم صح في الوجه. Non، déjà شنو داروا في la Coupe du monde c'est شي حاجة magnifique، هادشي حتى واحد ما يقدر ينكرها. Après كاين اللعابه كاينين دابا، انا في الوقت ديالي اللي كنت كنلعب ما كانوا اللعابه، ولكن la qualité دابا اللي كتشوف اللاعب كيلعب في باريس سان جيرمان، واحد كيلعب في مدريد، واحد كيلعب في برشلونه، واحد كيلعب في سيفي، ويست هام، كاينين لعابه كاينين. ولكن انا كنقول لهم بلينا par exemple نرجع غير في la Coupe d'Afrique التاليه، ما عجبنيش انا المغرب كيف لعب. ماشي بلينا مع كيف قلت لك مع وليد، ماشي انا عندي الفكرة ديالي ديال الكره c'est différent. ولكن ولا انت المغرب درتي demi-finale Coupe du monde ما تقدرش تعطي الكره للاخرين وتعاين، تلعب مع انت مع التنزاني ولا ما نعرف شنو، تخلي له الكره وانت كتعاين دير contre-attaque ومع اللعابه اللي عندك، اللعابه اللي كلشي كواريه. Après ما نعرف parce que après aussi كيقول لك يمكن كان سخانه تماك، ولكن بجوج الفراقي ماشي غير وحده اللي عندها. Mais كنقول انا المغرب دابا مع هاد la qualité اللي عندها خاصها تدخل الماتش تقول 20 دقيقة الاولى الماتش نكملوه 1-2-0 مع هاد الفراقي. خاصها هاد الناس يبقاو يخافوا من المغرب، ولا ما يديروش هاد الشيء ما غادي ça va être difficile parce que l'Afrique c'est pas facile aussi. شوف شفنا كوت ديفوار كيف كيلعبوا، كاينين الفراقي، ولكن المغرب مع اللعابه اللي عندها دابا خاصها تدخل الماتش تقول 20 دقيقة 30 دقيقة صافي الماتش نكمل. وانا شفت الماتش الثاني مع l'Afrique du Sud من خرجوا، ياك خرجوا مع l'Afrique du Sud، كتعاين شنو كتعاين؟ الكره ديال جديدة خاصك تبريسي، وهاد اللعابه اللي ما عندهمش surtout les équipes africaines techniquement ماشي top، ولا تبريسيهم غادي يعطيوك الكره دغيا. و après انت mais ولا كتشد الكره فوق مع la qualité technique اللي عندك، عندك لاعب اللي غادي يدير la différence واحد.